تلاقي ماجدة، c'est une blogueuse tunisienne عايشة في مونريال هنايا، donc باش نلقاها في Sephora. Alors تدخل عليها على غفلة في Sephora، نوريكم اليوم الجو انا وياها. Alors ابقى معايا. Enfin لقيت ماجدة في Sephora. عسلامة. ديما غطة في المكياج اكثر من حاجة معروفة، حاجة أكيدة. En tout cas ابقى معايا في déjà ال vlog. بديت نعرف swatch، شوفي. Swatch swatch swatch، طيحت عليا الصراحة. بعد ما صورنا في ال théâtre انا وماجدة، توا ماشيين قهوة اسمها Monday، جاية في Guy à la Montagne، ثنية ال Guy Concordia. اللي يعرف مونتريال واللي يحب يجي هكا، انا guide سياحي، اما guide سياحي باش يدوخ بالجوع. Alors ايه، شو نقول لكم؟ هذه يا جماعة، هذه يا جماعة توزي، دخلت لها المرة البوتيكا، قالت لي مرة: يا اخي دخلت اول مرة انت عنا. قلت لها ايه، جيت نضرب على الكشكول لقيته 700 دولار، خرجت ساكته. البوتيك اسمه توزي. Bon، هذه القهوة اسمها ال Monday، قهوة هذه. توزي عينيك بالفلوس. ايش قالت لك؟ توزي. معناها توزي عينيك، كان 500 دولار ولا 700 دولار وتوزي. احنا عندنا مصطلحات تحط. En tout cas احنا تو في ال café Monday هذيا، باش تدخلوا معانا، باش نحطوا salade فازيت هكا، باش نحاول نغصب، مانيش végétarienne. Alors اما معايا، يلا. هذه قهوة اسمها Mondays. سبقتني ماجدة خاطرها ça y est باش تدوخ. Alors دوختني دوختني. دوختها، فهمتوا؟ ما زلت. بالجمال وبالمشي زوز. جميل. جمال البلاصة زادة. ماجدة قاعدة تركش تصيف، فهمتني؟ انا باش ندوخ وهي قاعدة هي. Alors البلاصة هذه اسمها Monday في Guy Sainte-Catherine، محليها، بلاصة bien communiquée. جماعة ال végétariens اللي يحبوا السبناخ وال avocat والجو هذايا، ابقى معايا. كما تشوفوا هنا المنيو، باش نختاروا mexicain. قوة قوة يا ماجدة، very strong. شو محلي ال restaurant، c'est impeccable. I love it, love it, love it so much. شو محلي هذه. مش قولكم يا جماعة، كي يبدا فما ورد فما احساس هكا. مشيت اخترت السلطة وجبت الرقم، رقم 42، اخترتها السلطة العجيبة. باش نعمل vlog السلطة العجيبة. لقيتها دايخة، ما عاملة حتى شيء، دايخة هيك. قاعدة نكتشف في مونريال، الجو بتاعها جو مزيان برشا. حلو ال view برا، شوفوا كل، شفتوا ال view محلاها. كما قلت لكم معناتها c'est محلاها communiquée. كما تشوفوا هنايا. ايه وفاء، يعني ما لقيتش شنو ناخذ وفاء، لقيت باش ناكلوا مع بعضنا. شفتي؟ لا لا، هكا انا invitée. ماجدة مشيت ال couloir نتاع تويت تصور فيه، خلتني وحدي نصور بالدرج عليها باش من بعد نسيت روحها. جاتنا ال salade نتاعنا اليوم، هكا فطورنا اليوم. ماجدة ما حبتش تاكل. عليه قهوة بعد كرواسون. Alors اليوم شو نقولوا؟ بسم الله. انا ايش اقول؟ هابطين على ال slide هذا كلهم يحبوا يعملوا ريجيم الكل، اما هو لا، يوكل اربعة من الناس. وفي en plus brocoli، معناها بروكلو c'est اخترت انا. ماكله صحية ولا؟ والله وتشبع ودرسيت على صحة. حتى باش نصورها. كيسان ما عجبونيش بصراحه. كثير pratique خاطر هما شفتوا هذيا هكا ستاربكس هذيا في ال coin كيما قربت لكم. قهوة ما هو. شو نقول لكم؟ فازة ياسر مزيانة ياسر مزيانة، فاجأتني به اخر نهار قبل ما تروح، جابت لي cadeau، جابت لي cadeau Sephora. لا لا، المحتوى من الداخل مش Sephora، راه. غش. L'emballage Sephora. لا لا لا، chose qui compte quand même، la chose qui compte، merci beaucoup. عايش derrière. Vraiment très très gentille، وهي خاطر ربي عيد ميلادها البارح، mais والله توكي فقط معناتها مسالم، ان شاء الله باش cadeau حتى انا والله لا، non، okay. قبل ال vlog نتاعنا خلينا تحكي واحد ما ان شاء الله يعجبكم معك. وان شاء الله يا ربي، وقولوا لها تهبط الليلة الفيديو خاطر اليوم تحب تهبط. Bye bye، هاي، قولوا bye bye. Bye، سلامة. Bye bye.